كانوا يقولوا النحل بالماضي جني، لا ما جني هيدا على العالم جني. كانوا يقولوا النحل بالماضي جني، لا ما جني هيدا على العالم جني. وما زال يا حنا القضية مبينة مأكدة، بتحب لقمة لينة. بين عاطفي والعقل موضوعك اختار، عاشر تنقي الحصة اللي هيني. عاشر تنقي الحصة اللي هيني. عاشر عاشر بين العقل والعاطفة بدك تفيق عاطفة بيك ولو صفى عتيق، والعقل من هالبحر لو طلع بريق مثل وهج الشمس عن يعطي بريق. بخاف لولا خدت حصة هيني انت تتفشكل على نص الطريق. ليش تنكتر حكي، ليش تنكتر حكي ونزرع شجر وفي عقول المستمع والمستمع نخلق ضجر. لازم نخلي الشرح معناه ينفجر. عشرة ما بدنا الحقيقة تنأجر. نحنا اثنين، نحنا اثنين منا إذا تفركش حدا من الواجبات نزت ع قبره حجر. الواجبات نزت بين العقل والعاطفة الشعر ابتدى، مشي انا وياك نمشي على الهدى، واثنينا بنروح للفكرة فدايا. ما زال عقليته الكون اهتدى، اللي بيكون عنده عقل يما عاطفي مش رح يزت حجارته يأذي حدا. يا عيني. اوف اوف، تخيروا بالتخيير لازم نسمعك. تخيروا بالتخيير لازم نسمعك، يما بتقنعني الي يا بقنعك. بالعاطفة والعقل جينا نجمعك، معرفة كيف ما كان طالع مطلعك. اللي بيتفركش منشلخ على قبره حجر، عاكل حالي انت شو بتفرق معك؟ اللي حالي انت شو بتفرق معك؟ اللي حالي اسمع مني من عواف الشعر طوب، ما ما زال شمس العطف لويت على الغروب. زهرتك للناس ما بتعطي طيوب، وبالعاطفة الأرياح ما فيها هبوب. اللي بيكون عنده عقل عاشق لي انا ما بيتفركش تيقلب عالدروب. ما زال خد العقل لازم نكتفي من هلا وطالع اسماع الفلسفي. ما زال خد العقل لازم نكتفي من هلا وطالع اسماع الفلسفي. رب السما اللي بتقدروا العالم وفي، اوعى رب السما اللي بتقدروا العالم وفي، وجوانحه فوق العباد مرفرفي. تنقول عنده عقل وبيأذي العباد، شو قيمته لو كان من دون عاطفة. يلا يلا ردي خلاص ما بلشنا. يلا شو قيمتك يا كون من بعد البشار، ولو كنت موسى وحامل الواح العشر. العقل للإنسان أحلى من القمر في ظلام الليل بيولي السحر. أو لو ما إله الكون في عنده دماغ ما كان إجا عالكون تينجي البشر. حلك بقى تغرد يا طير العندليب. لك حلك بقى تغرد يا طير العندليب، من شاعريتك وزع، ومن شاعريتك وزع عنابر وطيب، ورشها عالجرح تا يرجع يطيب. إذ ما زالك تذكرت فادينا الحبيب، هلا علقت بالعلق صار لك نصيب. لما اجا يسوع تا يفدي البشر بالعقل او بالعاطفة فوق الصليب. ما في رد. يلا يلا. شو قيمتك؟ شو قيمتك؟ سماع سماع. شو قيمتك يا عاطفة بلا بلبلة؟ شو قيمتك يا عاطفة بلا بلبلة؟ لو ما دماغ الناس فينا ينشلي. يا خليل تذكرك بالأولي، أو لا تقول صهيون في مجدوبلي. ابن اليهود لو في أمانة خردلي، كان مجد الرب عم قاموا علي. ولولا يقضاس في عنده دماغ ما كان يسوع مصلوب فوق الجلجلة. وصلني حقي انا خلص، وصلني حقي خلص. كتر خيركم. بدكم نغني بعد؟ غني. يلا يلا كفي خليل كفي. غني يا خي خليل غني، نحن بنعرفهم اللعبات. غني غني غني، نحن بنعرفهم اللعبات. غني غني. حزنينك نحن. غني تفضل. تفضل تفضل. حنا حكي ويا ريت حنا ما حكى. حنا حكى ويا ريت حنا ما حكى. من حقيقتنا اشتكى. عيش المسيح على المجدلية بكى. ليش المسيح على المجدلية بكى؟ في ماحي الجريمة وما انتكى. كان بيلاطس مثل فضلك ذكي، الصلب بالعصا. شو قيمتك يا عاطفي عند النمر؟ شو قيمتك يا عاطفي عند النمر؟ لو ما دماغ الفلسفي يخلق ثمر. شحدوا من الناس من زيد وعمر عالمجدلية عندما الله أمر. بآمن معك عن عاطفي دمعا هدر، وخذ لك مثل بأنعك كنك حجر. لو ما دماغ الناس يخلق مستحيل، منين كانوا توصلوا ويغضوا القمر؟ ثوب الشعر لازم بإيدي فصلوا، وعقد ما بدكن يا عالم حصلوا. ثوب الشعر لازم بإيدي فصلوا، وعقد ما بدكن يا عالم حصلوا. اتركني أنا عم قطعه وعم وصلوا، من قبل ما سيف الحقيقة نصلوا. هودي البشر بجنون وصلوا للقمر، لو مجنون الحد لو مجنون الجير ما توصلوا. لو ما لجينو هودي خذ بجنون لك الحد نتيجة الله. بيقنعك عنوانها. رجال الدماغ بيضل عالي شانها. خذ لك نتيجة بيقنعك عنوانها، يا رجال الدماغ بيضل عالي شانها. يا رجال العقول ان ثبت بنيانها، بدماغها بلشوا، بدماغها صارت تزين حجرانها. في ام كانت ممثلي، في ام كانت ممثلي ببرهانها، خوطت وزق دماغها بزمانها، ورغم ما فيها حنان وعاطفي رجعت تشرب دم من صيصانها. الشاعرية شيء استفقادها تتعود بعد الكون عامعادها. يا اذكرت ام الجنة من بلادها، يا واكلت بسنة الجوع، واكلت بسنة الجوع ابنها زادها. وشو قولك بأم اللي ماتت من زمان وخلت يمينها تنام فوق أولادها؟ مزبوط بالموضوع خيطك مع في، لو فيك نتفة حس. لازم تكتفي. راح بسألك سؤال مش عن فلسفي، جاوب عليه لنه بلمحة خاطفي. ابنك إذا بالبيت يا حنا خطيب تحاكمه بالعقل أو بالعاطفة. العقل عند العاطفي ما تسلموا، مهما رجال العاطفي يتألموا. عندي ولد بالبيت قلبي مكلمه، او لولا انجرح في عطف قلبي ببلسمه، لكنما في حاجته بجبله ذكي عالمدرسة تينبهه ويعلمه. عكل حال ما بقول موضوعك حلو، ما زالك الموضوع انت بتجهله. حلك بقى من البير تسحب هالدلو، ولا تعاند شاعر افكاره ملو، وتنفترض مجنون ابنك بالحياة بتعلمه بالعطف يما بتقتلوه. العاطفي لو شرشحت شو صابها، العاطفة المتشرشحة شو صابها، يمكن قريب بدنا نشل اعصابها. خد لك سفينة سابحة بعبابها والله طور كتابها. الو الو، ضلك على الموضوع، على التليفون، ضلك على الموضوع لا تظنوا افي، ضلك على الموضوع لا تظنوا افي، بقبطان يما بباخرة ما منكتفي. ضلك على الموضوع مش لازم تغيب، بقبطان يما بباخرة مالك نصيب. نحنا بشرح الطفل، نحنا بشرح الطفل، نحنا بشرح الطفل والرأي العجيب، هيك ابتدينا الفلسفة ورأي المصيب. اسألتك إذا طفلك بقلب البيت جاع، بترضعه من العلم يما من الحليب. يلا اعطيتني وعجوابك الماضي بجيب، او لو كان جوابك تلج ع ظهر القضيب. عندي ولد عاصدر يوحنا الحبيب، اجمل من الشمس من بعد المغيب. بحبه بضمه تا يصير ناهي رصيد، وخلصه لو كان نعشق بالديب. لكن اذا بيرضع من نهود الزكاء افضل ما يرضع من صدر امه وحليب. اوف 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 اوف. لك لا تواخذوني، لا تواخذوني مطلع بالي البكي، لا تواخذوني مطلع بالي البكي، مجبور ابكي ع وسيلة هالحكي. يا عيون مش مرضين. يسلموا، ممنونك استاذي، ممنونك. لا تواخذوني مطلع. عيوني البكي مجبور ابكي ع سخافة هالحكي. وينك يا عطفي تجيب جعفر برمكي اللي كان يعطف، اللي كان يعطف على القوي وعلى المشتكي. وتنعود بالموضوع نخلق فزلكي، بحيثك ذكرت النهد مش رح بنتكي. مازال قلت النهد بيرضع ذكا، من هون لازم نعرفك انك ذكي. لازم نعرفك انك ذكي. الله لازم نعرفك انك ذكي. ارضعت الزكاوي، ارضعت الزكاوي من نهود المستحيل. وخلدت شعري 24 جيل. ارضعت الزكاوي من نهود المستحيل، وخلدت شعري 15,000 جيل. يا كبير. وكل من عنده ذكاء، وكل من عنده ذكاء منه قليل. عند عصرات الدهر قادر يشيل، وحضرتك ثوب الذكاء مش عن تميل. وخد لك مثل بيقنعك كنك ذليل، ما زالك مسلم لأمر العاطفي، وين عطفك عاولادك يا خليل؟ طيب يا حنا، طيب. ما لك حق يا حنا. خليكم شباب، خليكم. طيب. يا ألف عيب الشوم، هون المسخرة. يا ألف عيب الشوم، هون المسخرة. شو بتأمروني جاوبوا يا هل ترى؟ داخل بقلب البيت وعرفتوا الجرى، تجاوبوا بحيث نبش هالمسحرة. مجبور، مجبور اعمل هيك، مجبور اعمل هيك، نفسي محسرة، لكن عم استقبل ولادي مبصرة. وتفهمك بالفعل عندي عاطفي، ويلي جبرني هيك عقلية المرأة. الله عطاني قد الله عاطفي، ويلي جبرني عيفهن عقل المرأة. عاكل حال، عاكل حال، عاكل حال عاطفة قلبك شدها، وهالبنايم من الكعب لا تهدها. عاكل حال العاطفي لا تشدها، والبنايم من الكعب لا تهدها. إن كان عندك عاطفي بمردها، الله عند ما لقيت ثوبك مدها. شال ضلعك والمرأة حدها، ولو كان عندك عاطفة بشرع الحياة كنت لا صدرك بصدرك ردها. ما قدرت بالموضوع تملك غايتك، يا ألف غب يا ألف حسرة بس عتربايتك. من أول الموضوع شفنا نهايتك، كن بالحري لولا فحصنا بدايتها. يا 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 لو كان فيها عاطفة بجيبها إلي، وشو نفعها البتكون مثل حكايتها. شو نافع شو نافع أهل العقول منورة مشعلها، مثل الجواهر غالية بمثقالها، وما زال عندك عاطفة بمجالها. ليش تاخد هالمرا بحلالها وترجع تبهدلها بنص فنجالها؟ وعاكل حال كلمة صديقك قالها، لا تذمها وتقول مثل حكايتك بتوقع الأطيار ع أشكالها.